بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الطلاب، سوف أشرح لكم اليوم الموضوع اللي هو النماذج الذرية وكيف تطورت الأفكار عبر السنين للوصول إلى النظرية الذرية الحديثة. طبعا في المجال هذا اشتغل كثير من العلماء، وابتداء بديمقريطوس إلى أن وصلنا إلى العصر الحديث. ولنبدأ بفكرة ديمقريطوس الذي كان في القرن الخامس قبل الميلاد. وديمقريطوس هذا في الحقيقة هو تكلم مع أحد زملائه كان معاصر له، هو ليوسيبوس، وقاموا بوضع فكرة أو قالوا بعبارة أن المادة عبارة عن جزيئات صغيرة جدا تتركب في تراكيب بسيطة لا يمكن تجزئتها، وأيضا هي بأعداد غير محصورة، أعداد هائلة. بعد ذلك أرسطو طبعا دحض هذه الأفكار، تبعهم، قال بأنه هذا هراء ليس له أساس من الصحة. إلى طبعا لا زالت الأفكار تتطور، وكثير من العلماء والمشتغلين بهذا المجال يفكرون ما هي كنه المادة أو الذرة. وإلى أن جاء طبعا في العصر الحديث هو حصل التطور الكبير في مجال الفيزياء الذرية. كانت المجالات يشتغلوا فيها بكثرة وتطورت تطور بشكل كبير، هي الميكانيكا الكلاسيكية وعلم الضوء، إلا أن الفيزياء الذرية بقت خاملة إلى أن جاء أحد العلماء واسمه دالتون ووضع نموذجه بالنسبة للذرة. عندما جاء دالتون ووضع نموذجه الذري وتصوره للذرة، فإنه طبعا هو كان مطلع على بعض القوانين الموجودة في ذلك الوقت، وهو في القرن التاسع عشر أو بداية القرن التاسع عشر، مثل قانون حفظ الكتلة أو قانون التكوين الثابت. فإنه اقترح أن الذرة أو المادة هي في الحقيقة تتكون من ذرات، وأن هذه الذرات غير قابلة للهدم أو الانقسام أو أن تتجزأ. فلذلك كانت اقتراحاته أن المادة تتكون من جسيمات صغيرة جدا متناهية في الصغر، لا يمكن رؤيتها بالعين، وأنها لا تقبل التجزئة أو التقسيم. أيضا لاحظ أنه ذرات العناصر المتشابهة في الخواص الكيميائية والفيزيائية تختلف تماما عن ذرات العناصر الأخرى، العنصر الواحد ذراته تختلف عن ذرات العناصر الأخرى. كذلك فإن المركبات تتكون من اتحاد هذه العناصر أو ذرات هذه العناصر بنسب مختلفة أو محددة. كذلك أيضا لاحظ أن الاتحاد أو التفاعل الكيميائي هو عبارة عن
تغيير في مواقع الذرات أو في توزيع الذرات بالنسب هذه. لذلك يعني دالتون كان يعتبر أول من وضع نظرية في محاولة لوصف الذرة ومعرفة خصائصها في العصور الحديثة. لذلك يعني يقول هو أول من سأل نفسه يعني ما هي الذرة، ما هو شكل أو ما هي الذرة بالضبط. طبعا دالتون الآن ببنود النموذج له بهذا الشكل استطاع إنه تكون له نجاحات أو ظهرت له نجاحات. من هذه النجاحات إنه اعتبر الذرة شيء صغير جدا، يعني لا يرى، تناهي الصغر. تفسير ظاهرة التصادم من حيث أنه اعتبر المادة ذات ذرات مصمتة، أي أن الذرة ليس فيها فراغات. استطاع يعني نجحت نموذجه في التنبؤ ببعض القوانين غير المكتشفة في ذلك الوقت، يعني مثل قوانين الحجوم الجزيئية وغيرها. لو جينا على إخفاقات دالتون، فإن دالتون طبعا مقولته بأن الذرة لا يمكن أن تتقسم جاء أو استلهم الفكرة منه يعني عالم آخر وهو تومسون، حيث أنه يعني أجرى تجارب ووجد أن الذرة فيها جسيمات صغيرة هي الإلكترونات. فهنا قال إنه الذرة ممكن إنها تتقسم أو تتجزأ، وبالتالي هدم فكرة دالتون. إلا أنه يعني لم يهدمها بشكل يعني كبير، لأن تومسون بقى أيضا على نفس الفكرة، يعني بقت ذرته التي وضعها كما سنعرف في نظرية تومسون، بقت أن الذرة مصمتة، يعني صحيح أنه فيها جسيمات الإلكترونات بشكل الصغيرة التي تتوزع داخل كثافة المادة الموجبة. يقول أن الذرة فيها فراغات، يعني بقت فكرة دالتون مسيطرة على أفكار أو يعني نموذج تومسون. أيضا لاحظ العلماء أن التفاعلات الكيميائية هي لا تتم بالذرة نفسها، يعني كل الذرة وتتوزع، إنما هي يعني فيما بعد اكتشفوا أنه الإلكترونات هي في الموجودة في المدارات الخارجية هي التي تقوم بالتفاعل الكيميائي. طبعا يعني هنا ريذرفورد عندما اكتشف النواة والبروتونات، فإنه أيضا استلهم الفكرة من العلماء ومن اللي قبله، يعني له أستاذ تومسون ودالتون، إلا أنه يعني ريذرفورد نفى تماما فكرة أستاذه ودالتون من حيث أن الذرة مصمتة، أي أنها لا يوجد فيها فراغات، لأنه ريذرفورد قال بأن الذرة هي يعني معظمها فراغ، وموجودة الكتلة الكبيرة في يعني مركز صغير في الذرة أو في مركز الذرة، وأما الإلكترونات فهي تسبح في الفراغ هذا.